السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في وصفات ام سلسبيل شانيل. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، فيديو جديد كل طاقة ايجابية. غنوجد معكم هنا واحد الكيك اللي كيجي خطير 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 جدا، بديل الميريندينا او بديل الكيك اللي كناخذوا للولاد هكا في الحوانت. والوليدات راكم عارفين بلي انا ما كيبغيوش شي حاجة اللي فيها الشوكولا. رائع جدا، اقتصادي. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير، وطبيعه الحال ما تنسونيش من التعاليق ديالكم، les likes ديالكم باش الفيديو يوصل لاكثر عدد ديال الناس، وكذلك اللي ما مشتركش في القناة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس. بالنسبة للمكونات، انا درت كاس ديال السكر سنيده، يعني عبار اي نوع ديال الكاس بغيتو ديروه، كاس كبير، كاس صغير، كاس moyen، كاس عنبة، مهم يكون عبار بكاس واحد. جوج بيضات، وكذلك قبيصه ديال الملحة اللي هي اساسية في جميع les cakes. شحال هادي ما حضرت معكم كيك، وهذا الكيك هذا انا من عشاق ديالو، من المدمنين ديالو، كيعجبني بزاف بزاف بزاف. داكشي علاش وحتى الوليدات ديالي كيبغيوه، كيحماقوا عليه، ما يمكنش انني نصايبوه ويبقى حتى اللي غدلين. ناجح بزاف بزاف، يقدروا يديوه معاهم goûter المدرسة، وراكم عارفين دابا الشهر الكريم على الابواب، نقدروا نحضروه ويبقاو نعطيوهم قطع يديوه معاهم في ال goûter ديال المدرسة، يديروا به ال goûter. رائع جدا وكيعشقوه كيف ما قلت لكم الوليدات. صافي هنايا تنطرب داك البيض عفوا مع السكر سنيده وديك قبيصه ديال الملحة. صافي هنايا من بعد ما طربتهم جانبا، كنجيب كاس ديال الماء، نفس الكاس باش عبرت السكر سنيده، كنديرو في كاسرول بحال هكا، وكندير ليه جوج معالق ديال القهوة العادية اللي كنعصرو، تنديرها في كاسرول. والا كنتو بغيتو ديروا قهوة سريعة الذوبان كما كنوريكم، نفس الكاس باش عبرت سكر سنيده. بغيتو ديروا قهوة سريعة الذوبان لكم الاختيار، يعني نسكافيه تقدروا ديروا sachet وحده اولا جوج معالق كبار اولا معلقه كبيرة. انا كندير القهوة ديال القهوة اللي هي كتعصر باش كتعطيني داك المذاق مركز ديال القهوة بزاف في الكيك، وكيعطي واحد المذاق خطير خطير مع الشوكولا، كيجي مذاق ليه هو رائع جدا. كندير كاس قل ربع ديال الزيت طبيعة الحال، وكنخلط الخليط كيف ما كتشوفوا. كندير كاس قل ربع ديال الزيت كيف ما قلت لكم، كنخلط الخليط وكنخلي الكاس ديال القهوة كما كتشوفوا راه كيغلي، يعني طايب طايب طيب بزاف لدرجة انه حرقني في يدي. صفيتها مزيان وعاود صفيتها وعاود صفيتها عادة باش انا فرغت الخليط فوق البيض، وكنطرب البيض مزيان مزيان وداك السكر باش حتى الحبيبات السكر كيتعاونوا انهم كيذوبوا، كذلك البيض كنعاونوه باش ما يطيبش، كنطربو باليد بحال هكا. وعاده باش كندير جوج ساشيات ديال الكاكاو، عندكم الكاكاو ديال العبار كديروا جوج معالق كبار وافيين باش كيعطي فيه داك المذاق ديال الكاكاو مركز. عندي هنايا جهد جوج كيسان ونص، نفس الكيسان ديال الدقيق، جوج كيسان ونص، نفس الكيسان باش عبرت الدقيق وباش عبرت اللي عبرت بهم الدقيق نفسهم باش عبرت السكر، نفسهم باش عبرت الماء، نفسه باش عبرت الزيت. زوج ديال الساشيات ديال الخميره فئة 8 غرام طبيعة الحال، وكنخلط مزيان مزيان. انا ديما كندير عبار كندير جوج بيضات، كندير جوج خمارات، كندير ثلاثة البيضات، كندير ثلاثة الخمارات، وهذا هو القاعدة، هذه هي القاعدة اللي انا غادا بها في les cakes ديالي كاملين كيف ما كتلاحظوا دائما ملي كنحضر معكم les cakes. هذا الكيك هذا كما قلت لكم كيجي خطير خطير واقتصادي. كنعتذر على الصوت اللي كتسمعوا حاليا، حدايا الاشغال، حدايا الجيران كيديروا الاشغال وما يمكنش ليا فين نمونطي من غير هنايا. هادشي علاش كنطرب مزيان الكيك ديالي كيف ما كتشوفوا حتى ما كيبقاوش فيه دوك الكتل ديال الدقيق. بغيتو تستعملوا الطراب الكهربائي يمكن لكم تستعملوه، بغيتو تستعملوا غير اليدوي كيف ما درت انايا لكم الاختيار. كنديروا الرقم 8 وكنحاولوا انه هكا ما يختفيش دغيا. صافي كنحسوا بلي الكيك ديالنا راه واجد باش نديروه في ال moule وندخلوه الفران. عندي هذا ال moule هذا، هذا ال moule هذا راه سنين وهو عندي، داكشي علاش كتشوفوه شوية قديم. المهم راه سنين وهو عندي ما بيه والو، يعني غير هو الفران واكل ليه الجناب ديالو، يعني طيبهم ليه بزاف. اما هذا ال moule هذا كيخدم معايا مزيان. عندي خوه كبير ولكن الكبير ما غيهزليش هاد الكمية هذيك كونها قليله. الا بغيتو ديروا moule كبير على هذا ضعفوا الكمية طبيعة الحال. كنفرغ الخليط كامل وكنحاول نقد ليه الجوانب بحال هكا. غندخلو الفرن لطبيعة الحال مسخن على 180 170 درجه. صافي وكنديرو حتى كيطيب. كنجيب هنايا. للتزيين. وهذه هي اهم حاجة، ان الدراري كيبغيو ياكلوه بهذه الطريقة هذه، حيت كيكون فيه شوكولا وكيكون اكثر ياكلوا شوكولا. العجين فيه الكاكاو، وكذلك سميتو اش كيقولوا له، كذلك الفوق ديالو كاين الشوكولا. كندير شوية ديال الزيت، اي نوع ديال الزيت، يعني ما تكونش زيت بلديه، المهم زيت رومية، شوية ديال الزيت كنديرو في حمام مائي وكنديرو حتى كيذوب هاد الشوكولا هذا. ضروري كتعرفوا الشوكولا كاع ضروري ندير لها شوية ديال الزيت باش انها تحل. وهنايا الكيك ديالي من بعد ما طاب نتوما كتشوفوا ما كيرتفعش الحجم ديالو بزاف بزاف، الحجم ديالو كيكون عادي. هنايا الشكلاط من بعد ما داب كندير ليه شوية ديال الحليب، الا عندكم دانون مسوس ديروه، عندكم كذلك القشده الطريه تقدروا ديروها هنايا فقط، اولا الكريمة، المهم كريمة هي القشده الطريه اللي بغيتو. انا ضفت فقط الحليب داكشي اللي عندي باش قضيت، يعني شحال ما كديروا الحاجة اولا شكلاط مزيان اولا شي نوعية الشكلاط اللي هو غير شو زوين، راه طبيعة الحال كتزاد القيمة وكتزاد النكهة ديال داك المكون اللي هو جيد اللي درتو. انا درت غير الشكلاط ديال كالا صافي كما قلت لكم، درت ليه شوية ديال الزيت، جهد معلقه ديال الزيت، ودرت ليه كذلك الكمية اللي بغيتو نتوما ديال الشكلاط طبيعة الحال، وكندير ليه شوية ديال الحليب وكنشوفو حتى كيعطيني هاد اللمعة هادي، عاد صافي كنفرغو. هنايا هاد الغطايه هادي مع عندي الفران شوية مايل، درت هاد الغطايه هادي في تحت ال moule باش يتساوى ليا الوجه ديال الكيك بالشوكولا، باش ما تجيش واحد البلاصة عامرة بالشوكولا وواحد البلاصة لا، يعني درت هنايا هاد الغطايه هادي باش الكيك يتساوى ليا، وكذلك يعطيني كاع يعطيني الحجم ديال الشوكولا متساوي، يعني ماشي واحد البلاصة عامرة واحد البلاصة لا ما كاع ما فيها، واحد البلاصة خاوية. غنخوي هاد الكمية كاملة ديال الشكلاط وغنزرب عليه، وغنجيب شوية ديال الشكلاط ابيض طبيعة الحال، واحد 4 ديال les morceaux ديال الشكلاط كالانيت بيض، وغندوبو حتى هو، وغندير ليه واحد جهد معلقه صغيرة ديال الزيت، يعني ما عامراش، وغنديرو يذوب وغنزوق به من الفوق على هاد الطريقة اللي نتوما غتشوفوا، حيت فعلا كيعطي واحد المنظر مختلف وكيعطي واحد اش غنقول لكم، واحد الزواقه رخاميه لهاد الكيك هذا. صافي كنفرغو بحال هكا وكنعاود نميلو حتى كيعطيني ديك الزخرفه اللي انا باغا. التزيين كيبقى اختياري، يعني تقدروا ديروا في هذاك داك سميتو، تبقاو تديوه بال cure-dent وتجيبوه، يعني كيف ما بغيتو نتوما. انا خليته غير بحال هكا، ما ديتو لا بال cure-dent لا حتى حاجة. الا بغيتو نتوما تديروا الخطوطه متساويين غاديين في الطول اولا بالعرض، ومن بعد دوزوا عليهم ال cure-dent باش كيعطيوكم ديك الزواقه، لكم الاختيار. صافي انا احتفظت به بحال هكا، وجا كما قلت لكم جا واحد الكيك اللي هو خطير خطير، غير جربوه اكيد اكيد انكم ما غتندموش عليه، واقتصادي. حسن من انكم الا مشيتو تشريوه في مطعم فدا في مخبزه اولا فدا morceau واحد راه غيتقام عليكم غالي الصراحة. المنظر ديالها خطير، خليتها حتى بردات مزيان مزيان مزيان، وجيت باش نقطعها معكم هنايا. الا قلت لكم بديل الميريندينا، بديل الميريندينا خطيرة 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 خطيرة، هذا الكيك بزاف خطير. وكما قلت لكم الا بغيتو انكم تسقيوه يجيكم هشيش وطري بزاف، سقيوه بشوية ديال الحليب، شوية الحليب اولا قهوة سريعة الذوبان، ذوبوها في كاس ديال الماء دافي وسقيو بها، غتزيدوا واحد النكهة اللي هي خطيرة، وغيكون رطب بزاف، يعني غيكون هشيش، واخا مع ان ما مسقياه ما حتى حاجة، راه رطب وهشيش ومفشفش. اش غنقول لكم، رائع بزاف هذا الكيك، نعيا ما نشكر فيه ما نوفيهش حقه. الناس اللي كيعرفوني وكيعرفوا قناتي راه عارفين بلي انا هذا الكيك شكرته شحال من خطره، ودابا حنات الوقت باش انني نشاركو معكم وشاركته معكم. نتمنى انكم تجربوه وما تبخلوش عليا كما كنقول لكم ديما بالتعاليق ديالكم، les likes ديالكم كيزيدوا يطلعوا القناة ديالنا بحال هكا. les likes ديالكم هما اهم حاجة، les likes وفعلوا زر الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. اي فيديو كنحطو انا كنحط نهاريا نهار لا، قررت ان شاء الله نولي نحط نهاريا نهار لا، حيت غبرت على القناة بزاف وهملتها. طلع الفيديو ولا ما طلعش، المهم انني غنحط نهاريا ونهار لا، والناس الوفيين راهم باينين بلي انهم غيدخلوا عندي ويشاهدوا الفيديو، وكنشكركم بزاف بزاف من القلب. الناس الجداد. شكرا لكم من القلب ومرحبا بكم معنا. الناس القدام راه الدار داركم، انتم مالين الدار الكبيره، الله يحفظكم ليا ويخليكم ليا متتبعيني الغزالين. المهم صافي، كان هذا هو الفيديو ديالي، وكان هذا هو الكيك، كيجي خطير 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 خطير، والبنه ديالو ما تبغيش تمشي من الفم. النكهة ديال القهوة مع الكاكاو، خصوصا الكاكاو ملي كيكون شي كاكاو اللي ماركة ديالو زوينة، كيكون غزال، كيعطي واحد المذاق خطير الكيك. كيك غزال، جربوه وما تندموش عليه، وكتبوا لي في التعاليق اللي جرباتو تكتب لي في التعليق. بسلامه عليكم، خليتكم في امان الله وحفظه.